بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بغيت نشارككم واحد الوصفه. الوصفه ديال اللي كيعاني من السعال، ولا اللي كنقولوا لها الكحبه حنايا في المغرب، ولا الكحه. غادي تشدي زيت الزيتون، وسكينجبير، غبره اللي كنديروا في الطياب، الثومه والبيض. غادي تشدي المقله وغادي ديري اومليت، تقلي فيها البيض، دير فيها شويه ديال السكينجبير، تزيدي فيها شويه ديال الكمون والملحه حتى يطيب. ملي طيب، ملي تقربي تطفي عليها، غادي تشدي واحد الفص ديال الثومه وغادي تحكيه فوق هذاك البيض، طفي عليه. غادي تكوني وجدتي واحد براد اتاي وتاكليه معاه. دوزيه مع هذاك الخبز والبيض. وهذا الشيء من الاحسن في الصباح، من الاحسن في الفطور. وإلا شتي مازال صدرك مزير عليك، تقدري تعاوديها في الليل ملي تبغي تنعسي، ولا في وقت الغداء، ولكن بلا ما ديري اتاي، لان الغداء ما غاديش تشربي اتاي. ديريه مع غير ديريه اومليت وكلي معاه الثومه. المهم انا كنركز على الثومه، راه الثومه مزيانه بزاف لهاد القضيه ديال سميتو، لهذا المرض ديال السعال. ايوا كنتمناو للجميع الشفاء.